صباح النور حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيت ندير معكم توست بلا فارين كومبليت، بان دومي، فرينة القمح. الوغ واش لازم نديرو؟ الحاجه الاولى نديرو كاس. هذا الكاس تاع الماء يرفد 250 مليلتر. انا راح ندير نص عبر. اللي يبغي دوبلي يدير 2 كيسان ماء، اللي يبغي يدير كونتيتي كبيره يدير 2 كيسان ماء. انا راح ندير نص عبر اللي هو 250 مليلتر دو. قلت لكم 250 مليلتر من الماء ساخن، ماشي يحرق مي ساخن. نزيد لها نص مغرف تاع ملح، une bonne cuillère de levure boulangère, une cuillère de sucre, نزيدو une bonne cuillère de glucose, شوفوا جو نسي با يبين لكم لا مارك. هذه هي، شوفوا شحال دير 16 فوالا. نخلطوا لو تو. une bonne cuillère de margarine. عرفتوا علاش قلت لكم ديروا الماء سخون مع الاول؟ ديروه سخون فريمون سخون على جال الجلوكوز باه يذوب فيه سيتو. فوالا نديروا لا مارغارين. ودرك واش نديرو؟ نزيدو صوالح اللي ساك، اون بون كويير تاع حليب بودغ لحظه. لي في ان ساشي تاع لوفور غاتو، لوفور شيميك نواره. بون بور موا سي لا ميور. كاينه لي في تصيبوها، انا شريتها من الدرب، مي راهي كاينه في تاني في بلاطو، راهي كاينه تاني في بلاطو. هذه هي درنا لحظه. درك باقي لا فارين. درك ندير دو فيغ دو فارين كومبليت. نكمل درت 2 فريمون معمرين كيما راكم تشوفوا. درت كلش في رحبه راكم تشوفوا. درت الماء ان فيغ تاع لو شود وسال، une demi cuillère نقولوا، une cuillère de levure boulangère, une cuillère de sucre, un sachet levure chimique ou une cuillère de glucose. اللي ما عندهاش الجلوكوز تقدر دير اون كويير تاع حسل، مي حسل فريمون هذاك ثقيل، دير اون كويير تاع حسل بلاصه جلوكوز الا ما عندهاش جلوكوز. و اون كويير دو بودر لي بودر لحظه. و دو باردون اون غروند كويير تاني تاع مارغارين و دو فيغ دو فارين كومبليت بيان سور. اي فوالا لي في. درك كاسكو جو في فير؟ درك راح نخلطها غير هكا ومن بعد نديرها في البيتران. فوالا خلطتها غير شوف. فوالا درك راح نديرها في البيتران تخلط. اي فوالا لي في. درت لا فيتاس موين، ما ديروهاش فورت وما ديروهاش فات، درت فيتاس موين 5 مينوت وهي الدور، وما درتها بالتريونغل.
جو سي با راه باين لكم ولا نو. ها درتها بلو تريونغل. فوالا نخليها نعاود نديرها 5 مينوت ونخليها تخمر. لي في زدت لها نص كاس تاع فرينه باسكو جاتني بزاف طريه. زدت لها نص كاس صافي درت 2 فيغ دمي تاع فارين. درت 2 كيسان ونص تاع فارين. فوالا اي فوالا لي في بريسك تلمت كاع عليه. شوف بريسك تلمت كاع عليه. درك انا واش راح ندير شويه زيت. فوالا لي في درت شويه زيت باش يتنحى لي فاسيلمون. ها نديرها في ان ريسيبيون بروبر. طليته بالزيت باش ما تشدش. فوالا هذه هي. شوفوا كيفاش تجي لا تيكستور. تجي مطاطيه. تجي شوف تجي الاستيك. هذه هي. درك نسقمها غير هكا ونخليها تخمر ان شاء الله. فوالا ها كيما راكم تشوفوا. ها درك نخليها تخمر. اي فوالا لي في وجدت لي مول. هذا درت له لو بور. هذا كيما قلت لكم تاع طيفال ما نسحقش ندلع والو. ندير ديريكتومون. ها هي لصقت في البلاع. فوالا ندير غير شويه زيت في يدي. فوالا لي في دقيقه وائل. فوالا درك راح نقسمها اون دو. ها هي الاولى. ها هي لا دوزيام. نحلها غير هكا بيديا. جو نسي با لا يتبان لكم. يتبان لكم صافا. درك راح نرجعو ليها هكا كما كنا نديرو في رمضان. شكون اللي ما دارتش لي باغيت جوغ كيما الباغيت. فوالا نسقمها غير هكا نتحفها. ها هنا شويه رقيقه. اي فوالا لي في. ها نديرها في المول الاول نسقمها. فوالا سكنتها ونديرو لا دوزيام ونديروها في المول تاني.
نديرو لا دوزيام ثاني هكا نرولوها فوالا نديروها هنايا. فوالا هاني درك واش ندير، نطليهم بشويه ما فوالا لي في. غادي ندير غير الماء من الفوق باش يشد لي فلوكون دافوان. وانتوما الا ما عندكمش فلوكون دافوان تنجموا ديروا شوف، الا ما عندكمش الشوفان نجموا ديروا سانوش، نجموا ديروا جلجلان، اللي يبغي خاطركم تقدروا ديروه. اي فوالا ها هو اي فوالا الشوفان. فوالا هنا كملنا، راهم واجدين لي في. درك نخليهم يخمروا، درك نغطيهم ونخليهم يخمروا. اي فوالا لي في، ها هو ابخي لي طابلي فات له شويه طياب مي عادي نورمال كيما راكم تشوفوا. خصني غادي نقطع لكم واحد، غادي ندسه كيما راه، لو دوزيام غادي نقطع باه تشوفوا. ما عنديش سبيسيال بان دو مي، بصح اللي عنده دو بريفيرونس اللي يبغي يخدم لو توست في الدار. شوف راه باين لكم، اللي يبغي يخدم لو توست في الدار ويبغي يقطعه ويجيه لو ميم نيفو، واش يديره في كونجيلاتور. انا غادي نديره دون ان ساشي. غادي نديره دون ان ساشي هكا، راه بارد برد لي، ما نديروش سخون بيان سور. هذا ابخي لي يتكونجلا تخلوه باغ اكزومبل ديروه في الليل والصباح تبغوا تخرجوه، ولا كي يبغي كي يتكونجلا لكم كاع يولي شاد روحه يولي قاصح. تماك واش ديروا؟ قلعوه خلوه 10 مينوت هكا ولا يطرى شويه من الفوق وشدوه بالخدمي سبيسيال. بون انا تاعي الاخر في لافيسيل الكبير تاع الخبز، هذا صغير بالمسنن اللي هكا، اللي يكون مسنن هكا، شدوه من الفوق يكون طري، من الداخل يكون عاد كونجلي، وقطعوه دي مورسو باسكو يكون شاد روحه يكون كونجلي، تجيكم وحده خط وحده. مي هكا راه طري هكا، جو سي با راه باين لكم ولا هكا، راه طري، راه هشيش، راه طري هكا. ملي تقسمه شويه يجي يعوج. فوالا هذه هي، هذا غادي نديره. انا واش ندير؟ انا غادي جو في نخلي اللي غادي نكونسوميهم اليوم، الاخرين غادي نقطع كيما راه هكا وحده. الغدوه من داك غادي نقلعه نخليه 5 10 مينوت، نقطعه دي مورسو وندير كل دو مورسو في ساشي كونجيلاسيون وحده، باش كي نجبد غير بزوج، ما نجبدش كلشي ندي كونجلي. بور موا سي ميو. فوالا درت الاول في الكونجيلاتور، هذاك ثاني دوك راح نديره في الكونجيلاتور. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم، il est super bon.
ان شاء الله تعجبكم. وسورتو صحاب الريجيم غادي يفرحوا بها بزاف، ما فيها ولا برودوي ضر، كلشي صحي. فوالا خبز بزاف شباب ومليح. فوالا ها شوفوا كيفاش يجي. واللي تبغيها بزاف عاليه، اللي تبغيها كيما اللي يبيعوها برا، انا شتوني كسنتها اون دو. هذيك كيما راهي لا كونتيتي اللي عطيتها لكم ديروها في واحد تجيكم فريمون عاليه. مي انا من داك ما نبغيش بزاف، انا توجور جي ان بروبليم تاع الدخلاني، توجور نقيسه ناكل غير لو تور. الله يجعل ربي يسمح لي. ابار هذا اللي ناكله وما نبغيش بزاف عالي باش ما يجينيش بزاف، هذه هي. مي سينو اللي ياكل نورمال لا حرج عليه ياكل هكاك. هذه هي الشيرات. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم، وإلا عجبتكم ما تنسوش ديروا لي جيم، ديروا ابوني، والى فيديو اخر ووصفه اخرى ان شاء الله. باي باي حبيباتي.